اليوم باش نعملو programme اللي هو هذا l'énoncé نتاعو: écrire en Pascal un programme permettant de convertir le première lettre en majuscule. Exemple frère, la première lettre devient en majuscule, F en majuscule. Bon, مش نستعملو حاجة كبيرة. حطيت M اللي هي mot سميتها، أنا حبيت هاي write données mot. خذيت الحرف الأول حطيتها M, variable M de type string ou chaîne de caractères en un ligne. Begin. الحاجات اللي تروح فيهم هو go to x y, do go to x y, go to x y. هو عبارة على هو en général l'écran تاعنا هذه وال fenêtre نتاع l'exécution هي مقسمة x y كيف repère orthonormé. باهي، علاش استعملتهم انا هذم؟ تنجم نتوما تستعملوهمش، تاخدو juste write line, read line و write line. انا استعملتهم juste هذوما باش تكون programme مزيان شوية وكا. باهي، write line donner un mot باش تعطيه chaîne de caractères اللي نحب عليها، هو باش يقراها. Read line M شو M un. انا حاجتي كان في ال lettre الاولى باش نبدلها، باش نبدل ال lettre الاولى. Donc باش نعمل نبداو بالوسط ord، هو باش يعطيني l'ordre، باش يعطيني حاجة entière. Par exemple لو ناخدو petit a minuscule، هي code ASCII نتاعها 97 97 32، حسبها باش تعطيك. كان ترجع للتابلو اللي في اخر الكتاب نتاع manuel scolaire باش تلقى ال code ASCII نتاع ال A en majuscule. كي نعمل ال CHR نتاع ال code ASCII ذاك باش تعطينا ال lettre هذيك en majuscule. بعد نكتب هو déjà كي نحط له هكا، نحط له M un l'écriture هذايا، وبعد نعملو write line باش يبدلها، باش يعمل كيف نقولو par exemple. هو العبارة مش صحيحة اما هكا عبارة يفسخ الحرف الاول ويحط ال résultat نتاعنا اللي هي جديدة، اللي هي F en majuscule مثلا في ال cas هذه. باش تفهموني اكثر باش نعمل l'exécution. تعطيني T en majuscule. هو هاكا تبدل T en majuscule. ان شاء الله تكون استفدتوا من الفيديو، و ما تنسوش تعملوا لنا j'aime و abonner la chaîne. بسلامة.